حدثت هذه القصة في السعودية في مدينة الرياض، حيث كان يعيش رجل يسمى سالم، وكان سالم من الطبقة المتوسطة، فلم يكن ثريا ولا صاحب سلطة، بل كان يعمل مدرسا بإحدى المدارس الخاصة والتي لم يكن مرتبها كافيا بدرجة كبيرة. كان لسالم ابن وابنة وهما صالح وفاطمة، وكانوا من الطلاب المتفوقين في دراستهم، وكان والدهما على الرغم من ضيق الحال يحاول توفير جميع ما يحتاجون له. مرت الأيام والشهور والسنوات وكبراكل من صالح وفاطمة، وفي يوم من الأيام تفاجأ الأب سالم بباب المنزل يدق، وعندما فتح الباب وجد شابا ومعه والده يطلبون منه الدخول إلى المنزل للتحدث معه. وكان هذا الشاب يريد طلب يد فاطمة للزواج، وعلى الرغم من أن سالم كان لا يملك المال الكافي لتجهيز ابنته، إلا أنه قرر أن يقترض من أحد الأشخاص مبلغا كبيرا لإتمام هذا الزواج. فقد كانت فاطمة موافقة على هذا الشاب، كما أن هذا الشاب كان معروفا من قبل جيرانه وأقاربه بأنه حسن الخلق. اقترض سالم مبلغ 90,000 ريال من أحد الأشخاص لكي يتمم زواج ابنته، وقد اتفق مع الرجل أن يرد له المبلغ خلال 3 سنوات، ولكن دون أن يعلم أي أحد عن هذا القرض. وتزوجت فاطمة وعاشت حياة سعيدة مع زوجها، وكان والدها سالم مسرورا بسعادة ابنته، ولكنه كان يكتم داخله عبئا ثقيلا، وهو كيفية سداد هذا المبلغ. وبعد مرور الفترة المحددة جاء الرجل الذي أقرض سالم إلى منزله، وهدده بأنه إذا لم يقم بدفع المبلغ المطلوب فسوف يذهب إلى الشرطة. وهنا سمع ولده صالح هذا الكلام، فقال للرجل: أعطني فقط يومين وسوف أجهز لك ما تريده. وبعدها وافق الرجل وذهب. كان صالح يدخر مبلغا من المال قدره 30,000 ريال من أجل الزواج، فقد كان يعمل محاسبا بإحدى الشركات في مدينة الرياض. فأخذ صالح المبلغ الذي معه وذهب به إلى الرجل، وقال له: أنا الآن أعطيك ما أملك كدفعة أولى، وسوف أعطيك الباقي على دفعات. فوافق الرجل. وبعد مرور شهرين كان صالح يسير في الشارع حزينا على ما حدث، وكان يدعو الله بأن يرزقه الفرج. وفجأة صادف صالح صديق له لم يره منذ فترة كبيرة، وبعد أن جلس وتبادل الحديث قال صديق صالح له: هناك رجل أعمال يبحث عن شخص أمين لكي يدير له شركته، وسوف أرشحك لهذا المنصب، فأنت ذو خبرة في العمل وصدق وإخلاص لا حدود لهما يا صالح. وافق صالح على الفور، فقد كان المرتب الذي يتقاضاه في الشركة التي يعمل بها 4,000 ريال، أما في منصبه الجديد فسوف يصبح مرتبه 16,000 ريال. وهنا شكر صالح ربه وشكر صديقه كثيرا، واتجه مسرعا إلى المنزل ليخبر والده المهموم. وبعد أن تولى صالح العمل بشهرين تفاجأ صاحب الشركة من تفاني صالح في العمل، وأراد أن يكافئه مكافأة كبيرة، فالشركة أصبحت أرباحها تتضاعف بسبب إدارة صالح لها. وعندما علم صاحب الشركة قصة والد صالح والمبلغ المديون به اتجه إلى صالح على الفور وأعطاه المبلغ المتبقي، وقال له: بفضل الله وبفضلك أصبحت الشركة في أفضل أحوالها وتتضاعف أرباحها، اعتبر هذا المبلغ هدية مني لك. فشكر صالح صاحب الشركة واتجه إلى الرجل وأعطاه المبلغ المتبقي. وعندما علم الأب سالم بما فعله ابنه صالح بكي كثيرا وقال: أنا أعتذر لك يا بني، فقد جعلتك تدفع الكثير من المال وأنت كنت تدخره من أجل الزواج. فرد عليه صالح قائلا: وكيف لي أن أبحث عن سعادتي وأنت مديون يا أبي الغالي؟ وما فعلته لا يساوي شيئا مقارنة بما فعلته معي أنت طوال حياتك. وهنا بكي سالم عندما سمع كلمات ابنه صالح، ودعا له بأن يرزقه الله عز وجل وأن يجعل قلبه مليئا بالسعادة والسرور. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.